شوفي شو صاير. لك انت شو عم تعمل هون؟ أنا عم أعمل استراحة بهذا المكان ومرتاح كتير. عجبني، حبيته. انت عن جد انت شو عم تساوي؟ ما فيك تضل هون. عن جد؟ وليش ما فيني ضل بقى؟ قولي، هالمنطقة جزء من بيتك شي؟ هاي مكان عام. رحت على البلدية وتأكدت من الوضع. طبعاً أنا دفعت وعندي كل الحق بهذا المكان مثلكن تماما. شو؟ مو صح؟ ايه بلا. شفتي؟ لك انت شو عم تساوي؟ ليك لا تحاول بنوب، لأنه نحن ما رح نرجع لبعض. لا عاد تحرج أهلي بهدول القصص اللي عم تعملهم لو سمحت. بترجاك روح. مهك صدقيني أنا هيك بدي. إذا ما بدك ياني ضل بالشارع خليني فوت لو سمحتي. رح فوت لجوا. واقف، استنى. لا تحاول إن تتذاكى كتير علينا هون. أحسن لك تروح لحالك، وإلا رح أرميك برا. هذا بيت عيلة شارما، ما فينا نخلي أي حدا عادي يجي ويقعد معنا. يلا روح من هون. موهيت، جيفان، تعالوا خدوا زتوا برا. مو معقول بابا، شو عم بتقول؟ اهدى جدي، نحن بنهتم بالموضوع، لا تاكل هم. انتوا بابا. ليش كتير مترددين؟ ها؟ إذا ما بتطالعوا برا أنا راح أطالعه، بقدر أتصرف معه. تعالوا يا شباب، تعالوا طالعوا برا. بابا جد، لا لا، شوي، شو خلص. الحكي؟ طالعوا. لك يا حبيبي شوفيني يا شافي، فكر حاله مصاري خلص بقى. جاي يخوفنا بالعضلات. فهمني أنت شو عم تحاول تعمل؟ ها؟ في شيء اسمه قانون بهالبلد. أنا رح أحكي مع الشرطة وهن بيطالعوا. شوف لقلك، أنا رح أتصل مع المفوض بنفسي. تفضل احكي معه. خد. مفوض؟ شو عم أنا بترجاك للمرة المليون شوريا أنك تروح من هون. فهمني شو عم تساوي هون؟ مهك، كل هاد لأنه نحن منحب بعضنا. أنا ما عم أطلب شي كتير منك أبداً، فرصة واحدة بس. بعرف إنه واجهتنا كتير مشاكل، بس هي كلها مشاكل بسيطة وبتنحل. وبما إنه ما في عنا مشاكل مع بعضنا أنا وإنتي، ليش لحتى نضحي بحبنا بهالطريقة؟ قوليلي مهك، إذا بتريدي وافقي بقى. مرت عمي، أنا رح روح على الشغل. وأنت لو شو ما عملت ما رح خليك تفوت على بيتي أبداً، ورح ترجع لعقلك من هون للمساء أكيد، ورح تروح لوحدك. مهك شارما، ما تفكري فيني وركزي بس على الشغل تبعك. بشوفك المساء. كان تابعتيلي الغدا مع رافي ايه؟ بعده من هون. انا ما عم بفهم ليش متجمعين كلياتكم هون قدام الباب بعده؟ وحضرتك ما خلص تصوير؟ رح نعمل سبانخ ماشي؟ خالتي لحظة، هاتي أنا بفوتهم عنك.
نهال نهال بنتي روحي وعطيه مخدة للشب، شكله ماله مرتاح بالنومة. مو شايف في برغش كتير هون؟ تعا اقتل شوي منهم يلا. تخانقتي معي الصبح، شو بدك هلأ؟ خديها ووصلي له اياها. مين قصدك؟ بتعرفي منيح انا مين بقصد. شي حلو، أنا هلأ فهمت. طيب ماشي، ورح أعطيها لصاد مين؟ شو؟ مين قصدك؟ هذا صهر المستقبلي. صهرك المجنون. ليكي هو عمل مشكلة تانية؟ انت ما بتعرفي صهر المستقبلي قديشه مشهور؟ كل يلي بالحارة أخدوا صور معه، ستي عطتهم خدة وموهيت على طعمي. بس بكفي، خلص ما عندي وقت لهذا الحكي. هو رح ياخد كل أغراضه ويروح من هون للمساء. بس هلا أخدي له هذا الأكل لأنه ما بياكل من الحارة. بتعرفي حبيبك منيح، رح أعطيها لصهري. روحي يلا، بتشاطي ما رح يروح. خلصيني روحي. هذا الغداء إلك. مين بعتت لك يا؟ مين هي؟ مرتك المستقبلية. هي بعتت لك يا، لأنها بتعرف ما رح تاكل من هذا الحي. ما هيك شارما، انتي بتحبيني أكتر ما بحبك. نهال، فوتي لجوا وساوي فنجان قهوة. بس ليش القهوة؟ أنا عم قلك فوتي لجوا وجيبي قهوة. خالتي شكراً، عن جد كان جاي على بالي قهوة. الناس بيشربوها حتى الواحد الصبح يصحصح فوراً ويرجع لوعيه وما يطول. لهيك اشرب قهوتك وروح. انت ما فكرت أبداً إنه بقعدتك قدام البيت ممكن تنزع سمعة مهك؟ العالم رح يبلشوا يحكوا بسيرتنا. بجوز ماني أمك، بس بمقامها أنا متضايقة من حالتك هي، وبعرف إنه أنتوا اتنين بتحبوا بعضكن كتير. لو أنتوا متفقين تبقوا مع بعضكن صدقني ما حدا بيمنعكن، بس نحن لازم نحترم قرار مهك. لهيك الأحسن تتركها للوقت وتطول بالك عليها شوي. ومثل ما أنك شايف أنت ما رح تستفاد شي من القعدة هون أبداً. لهيك خلصنا هلأ، اسمع مني، روح من هون. أنت بشو صافن؟ بعيونك. بلا مزحك هلأ. هذا مو مزح خالتي، عن جد.
عيونك مثل عيون مهك. وفي شي تاني مشترك بيناتكم، بتعرفيه؟ هو العناد. وبما أني هلأ صرت جزء من العيلة، شي طبيعي إني صير عنيد مثلكم. أنا أخذت قراري، لهيك ما رح أتحرك من هون أبداً لو شو ما صار. ايه ماشي، خليك هون لكن. خالتي اللي بيحكي على خطيبتي حكي سيء، أنا ما رح أتركه بحاله. شايفتيني قديش قوي؟ إذا بضرب حدا فيهم ما عاد يتجرأ يعيدها بحياته. ما في داعي تشوف حالك بنوب. مرحبا. بيدي يلا اشربي مي. بنتي رح تكبري بالعمر وانت عم تهتمي فيني هيك. اطلعي شوي لبرا. شايفة هالشب حبيبتي، من محبته نايم بالبرد، بتمنى ما يمرض. بزعل، برد كتير برا، لو سمحتي خليه يفوت لجوا. بس على الأقل خليه ينام جوا اليوم. شو بصير إذا بيمرض بكرة؟ يقوم يروح على بيته فورا. أنا قلت له يضل شي؟ ألو، مرحبا خالتي. أهلين بنتي. بترجاكي اتصلي بشوريا وقولي له يرجع على البيت، لأنه كتير برد هون وهو معند وما بده يرجع على البيت أبدا. بترجاكي تحاكي، كتير برد، هلأ بيمرض أكيد. أنا مبسوطة كتير إنك عم تهتمي فيه. ليكي بنتي، بما إنه بيحبك فهو لازم يراضيكي. وعكلن القصة هي بتخصكن انتو الاتنين. أنا ما بيصير اتدخل بأموركن الشخصية. صح؟
استسلمتي؟ جيتي لتفوتيني لجوا؟ لا، جبت لك هاد لأنه برد هون وبس. ما بدي، خديه. انت ليش عم تعمل هدول الحركات شوريا؟ شو هالتصرفات هي؟ ما بدي هي وما بدي روح على البيت، بدي فوت لجوا. جاي على بالي اضربك كف. اضربيني يلا. اتركني بقى، اترك ايدي. أنا ما مسكتها لحتى أتركها. شبك؟ ليش هيك قرصتيني؟ ما هيك شارما؟ رجعتي لعندي ب24 ساعة لتقولي إنه بتحبيني، وهلأ رح تجي لعندي كمان خلال 12 ساعة لتفوتيني على بيتك. يوسف، في شي مميز بهالشب مو؟ شو هاد؟ أنا بس كان بدي قصة حب بسيطة وحلوة، لاقي بنت حبها وهي تحبني كمان، نتزوج ونعمل شهر عسل وعيلة. بس مهك شارما مثل جولييت ما رح ترضى لضحي بحياتي كلها كرمالها. أنا كنت بعرف إنه أنت ما رح تقدري تشوفيني عم أتعذب هيك. قلت بترجعي بعد شي 12 ساعة، بس رجعتي قبل بكتير. خود، هي شوكولا ساخنة وهدول كفوف وطاقية. يمكن الكفوف ضيقين لأنه اللموهات، والطاقية لجدي. يلا اشرب الشوكولا بسرعة والبس الكفوف والطاقية ونام. الصبح ما بدي شوفك هون. أنا للصبح ما بيهمني إذا كسرتي الجليد لتشيلي جسمي الميت. هاي الطاقية ما رح ألبسها. ماشي، معناتها موتي من البرد. اسمعي، خدي هي كمان معك. حلو، طعمتها كتير طيبة، أنا كتير حبيتها. شكراً. اشربها بسرعة. بس كتير سخنة، بشربها على مهلي. اسمعي، شو رأيك تقعدي جنبي شوي؟ لو سمحتي. तुझे मुझसे मिलाया है,
तुझ पे मर के ही तो استعجل شوي. जीना आया है ओ तेरे संग यारा कुछ रंग बहारा خلصت. तू रात दीवानी मैं जर्द सितारा ओ तेरे संग यारा कुछ रंग बहारा تصبحي على خير حبيبتي. जो तू कर दे इशारा بيقولوا الحب بيعمل من الشباب رجال. أنا من قبل كنت رجال. أكيد طلع شكلي بضحك. حاجتك تعطي أوامر من السجن مثل المسؤولين والشخصيات الكبيرة. خليني أتولى هي القصة. كيفك هريش؟ بدي أحكي معك إذا فاضي. خليني أحذر. سانجي بده قاعة رياضية إله بالسجن، عنده مكيف وتلفزيون وبراد. شو ضل هلا؟ بس قاعة رياضية صح؟ بترجاك لبقى تحكي مثل ابنك. يعني أنا انت قلت ما لك عندك من مشكلة. قبل. كارونا، انت بتتذكري انه عندك اولاد احمى؟ شو صاير شويتلانا؟ انا بظن انه ما حدا هون بيتذكر انه الابن الاكبر سانجي موجود بالسجن، وانه عنده مكيف وتلفزيون وبراد، وهالشي ما بيخلي السجن يصير بيت. مستحيل ننسى سانجي. بس قولي لي شو القصة؟ سانجي مو منيح بالمرة، بده يجي على البيت. إذا هريش بيضمنه وبيدفع له كفالة بيقدر يجي على البيت كم يوم. بس لا، هو بده يتلأمن عليه مثل كل مرة. ليك هريش لازم نخفف له عقوبته من الاعتقال للحجز بالبيت. من عقوبته اللي هي 7 سنين بيكون قضى 3 سنين بالبيت بتعهد. انت عطول موجود بالبيت سمير؟ انت بتتذكر امتى آخر مرة رحت فيها على المكتب؟ أو حتى عملت شي صفقة عمل بتخص العيلة؟ شويتلانا، بترجاكي لا تعصبي. هريش، انت ليش ما بتكفلوا؟ انتو بدكم تورطوني؟ ليش ما بتحكي مع ابنك المصون يلي له يومين مو مبين؟ اختي،
معقول تأخرت كتير. لازم نام بكير من اليوم ورايح. صباح الخير بيدي. لوين راحوا الكل من الصبح بكير؟ شوريا كنا المشهور صار له قاعد برات هذا البيت بالمدينة القديمة طوال ال 24 ساعة الماضية. متأكدة إنه شوريا اتصل بالصحافة لحتى يلفت نظر. هي أول مرة بيصير تشوف هذا الشيء مثل شوريا. احساسي كثير غريب لانه هذا الشيء ممكن يصير باي مكان، اشخاص باماكن كثير افخم من هون. يعني بغض النظر انه هو شخص معروف، طبعا بس بالنهايه هو انسان عنده مشاعر. هو معروف عنه إنه ما بيعجبه أي شيء. انت بحياتك عملت مثل هيك شيء من قبل لأي وحدة من حبيباتك يلي تعرفت عليهم من زمان؟ لا، لأنه بصراحة أنا بحياتي كلها ما قابلت وحدة مثل مهك. ليك ابني شوريا بترجاك لا تكون عنيد ومتهور هيك. ايه نحن بنرجع بنشوفك بعدين، ولا اقول لك نحن رح نجيب دكتور لحتى يفحصك هون. ماشي رافي؟ ايه جيب لي السيارة. ابني شوريا، روح على بيتك، حالتك عم تصير أسوأ. إذا بيستمر هذا الشيء نحن رح نضطر نجيب أكثر من دكتور على البيت ورح يسبب لنا مشاكل. لا جدي، أنت لا تخاف علي، أنا منيح. أنتوا فيكم تروحوا على شغلكم. أستاذ لإمتى أنت مخطط تبقى هون؟ أتشو. اسمعي، ما بدي العالم يحكوا علينا، نحن ناس بسيطين ماشي؟ الصحافة كلها هون، شو رح يعمل لسه؟ ليش ما بتفوتي لجوا بقى؟ بس هذا استفزاز لإلنا، ليش لحتى نستسلم نحن؟ بس هو ما أنه منيح، وقال كنت حكيت أنا مع أمه وقلت لها تاخده من هون. اسمعي لقلك، فوتي لجوا، أعطيه دواء واعملي له شوربة وبنشوف شو بنتصرف بعدها. ماشي. لا انت مو طبيعي ابدا، يعني نحن وجعنا قلبنا عليك وانت مو ناوي تتزحزح من محلك. ايه مزبوط. شو هاد؟ على القليله لازم ياخذ الدواء. رافي شو هاد؟ حاسة إنها حتضربه على راسه. وانا هيك حاسس كمان. ممتاز، وهي شوريا اجتاز أول مرحلة. ممتاز. ايه رح تطلع بعد 4-5 أيام. أنا قناعة كورونا إنه تخلي هريش يكفلك، يعني حاولنا نستعطفه مو أكتر. وأنت سانجي حاجتك بقى دلال وتسلاية ونوم بالسجن وتلفزيون. بتجي لهون وبتساعدني شوي. وصحيح أنا وظفت هاي مهيك شارما بمطعم كيدي وابن أخوك حاببها، لأنه عامل مسرحية ومبهدلنا قدام بيتها ورامي حاله عليها.
ما بيعرف حتى إني عم ضل مراقبته طول الوقت. الصراحة أنا ما بعرف بنهض شو رح يصير بيوم يلي بيعرف فيه شوريا مين يلي عم يتآمر ضده ومين يلي خارب عليه. وقتها رح يتدمر على الأخير. ناطرة طلعتك من السجن. سلام. مو هيك؟ روحي وجيب بطانية تانية. نهال، روحي وجيبي شوية مي دافية. روحوا. ابني بتحب جيب لك شاي بالزنجبيل ولا شوربة؟ يا حلوة، روحي واعملي له شي بحبه وطعميه مشان يرتاح شوي. بعد ما ياكل شي اعطيه دواء للرشح. هنيك رح تلاقيهم بصندوق الأدوية تبع بلوان. كلب بترجاكي، بعد الكلب عني. اذا بيعضني لازم اخذ 14 ابلي. انا بخاف كثير من الكلاب. بترجاكم بعدوا عني، انا بخاف من الكلاب، بخاف من الكلاب بعد. شبك يا جبان، هو كلب صغير ما رح يأذيك. ارتاح. عن جد حاسس كأني قاعد ببيتي هون. شكراً. ابني بأيامنا هي ما حدا بيطلب إذن مشان الحب. نحن كنا ننط من الشباك ونفوت على الغرفة فوراً. اسلوبي مختلف شوي. انتي لسه ما شفتي شي. كيف بإرادتها فوتتني لجوا. شو هاد؟ بنتي قد ما يكبروا الرجال بيضلوا مثل الأولاد الصغار، وقد ما يكونوا البنات صغار هن بيضلوا واعيين أكتر. خلص هو تصرف بطيش وانتي رديتي له إياها، بس صار لازم تفكر منيح قبل ما تاخدي القرارات. ارجعي فكري منيح بقرارك. انتي فكرتي لبعدين؟ مرت عمي، فيكي لو سمحتي تعطيها لشوريا؟ شوريا شخص ما بيستسلم أبداً. قدر إنه يفوت على البيت بحجة المرض، بس هو ما عم يفهم علي. هو ما بينتمي لعالمي هاد، وما رح يقدر إنه يتعود على نمط الحياة هي. لازم خليه يفهم شو قصدي. ألو نيهال، تعي على غرفتي، بدي منك شغلة. شوفي، ليش هيك ناديتيلي؟ بالأول اسمعيني. الظاهر إنك اقتنعتي، رح تتشاركي غرفتك معه. أنا شايفة قصة حبكم حلوة كتير، بروحوا بجيبوا. بالأول اسمعيني، أنا لازمني شوية أغراض، لو سمحتي روحي جيبيهم. رح أقلك شو هنن. بالأول لوح، وبعدين قلم، وبدي إياه كامل ومو ناقص أي غرض. فهمتي علي؟ بس أنت ليش بدك كل هدول الأغراض؟ روحي وجيبيهم وبعدين بتعرفي.
جبت كل الأغراض، بس شو بدنا نعمل فيهم؟ رح قلك فورا. أنا بظن إنه بدها تعلم شوريا درس مرتب، وهلأ بتشوف. صاير عم بتزودها. شوريا كنا انت قدرت تفوت على هذا البيت غصبا عني، بس انت رح تصير واحد من عائلتنا بكل معنى الكلمة، وهالشي إذا بلشت تعيش مثلنا. انت قلت انك بتقدر تتأقلم مع نمط حياتنا، صار الوقت انك تثبت هذا الشي لإلنا كلنا، ولازم تبرهن للكل انك قد هالشي. ميك حبيبتي انت شو عم تعملي هلا؟ لحظة بس، اسمعوني لو سمحتوا، ما حدا يحكي ولا كلمة. يعني انتوا كلكم نصحتوه بما فيه الكفاية. شوريا، من اليوم ورايح انت حتصير واحد من العائلة تبعنا. هذا الشي بيعني انك ما رح تتعامل كضيف هون من قبل العائلة، ورح تكون واحد منا وفينا. باليوم اللي بتتأقلم فيه على نمط حياتنا رح تاخد علامة صح خضرة، واليوم يلي ما بتقدر تتأقلم فيه على نمط حياتنا تاخد صح حمرة. انت معك 5 أيام. وبنهاية كل يوم انت يا اما رح تاخد مني اشارة صح خضرة يا حمرة. بعدين نحن كلنا رح نقرر اذا انت طلعت بتستاهل انك تضل هون معنا بالبيت كفرد منا او لا. اذا هذا الشرط مو مقبول بالنسبة لإلك، تقدر لو سمحت تروح من هون بأسرع وقت. كمان لا تنسى إنه خالتك قالت لنا إنه نحن ناس بسيطين ومختلفين عن بعضنا بكتير شغلات. لا تاكلي هم ستي، الورقة رح تتعبى إشارات خضراء. شو صار؟ كأنك عم تستسلم؟ شو؟ بشو صافن؟ من وقت ما كنت صغير وأنا بشارك بالمسابقات وبربح التحديات، دائما بربح.
انت بدك ياني ساوي شي انا كتير شاطر فيه. لا تكوني مفكرة انه هي الورقة تبعك رح تخوفني. بعد إذا أنت بتفوزي رح روح من بيتك فورا، ورح أطلع من حياتك بشكل نهائي وللأبد. أما إذا أنا بربح، خليني أقول لك شو، لازم تعطيني كل اللي بدي إياه منك. شو؟ بدي أقرب منك. شو صار؟ لا تكوني خايفة. ما بدك تعطيني إشارات حمر وخضر؟ شو هالجنان هاد؟ ماشي لك، أنا رح أقبل التحدي. وكمان رح كون بأحسن حال خلال 5 أيام. لهيك لازم تستنيني 5 أيام.